جاء واحد ال message على ان الاحزاب ما تبقاش دير لقاءات في القاعات العموميه، لاننا اصبحنا مقبلين على حمله انتخابية اللي بدات اليوم. الى اي مدى يكون هذا الشيء صحيح؟ حنا قلنا قبيلة راه بالنسبة الحصار راه باين، لان شكون اللي غيدير اللقاءات التواصليه؟ اين هي الاحزاب الان باش دير لقاءات تواصليه في قاعات عموميه؟ اذا المنع او واحد كما وقع دابا الاستطلاع ديال الراي، نفس الشيء، وتوقف حتى الانشطة وتوقف هذه وهذه. علاش؟ شكون هو اللي مستهدف؟ هو حزب العدالة والتنميه. كتحرمني انا وكنجي للمقر مكان ضيق وكنجيب الناس وحضروا الناس، وكاين اللي ولا كاين اللي رجع ما جبرش فين يجلس باش نعرف، لان انا كنحس بان الحصيله هي موجهة للمواطنين، موجهة للراي العام، موجهة للصحافه، موجهة للجميع. فاذا بي كنديرها في مكان ضيق اللي نقدرش يمكن انا يعني نوصل هذا الشيء للاخوان القواعد ولا للشعب. لم نتوصل بالحصيله، الحصيلة موجوده. الدكتور ابراهيمي اللي خلاه ما يعيش معنا حتى الاجواء ديال الحملة الانتخابيه، وكان عنده واحد الوعد بانه سيشتغل معنا على الميدان وغادي يتحمل فيها مسؤوليه، وكان غادي يكون هو اللي غادي يشد مدير ديال الحملة الانتخابية واتفقنا عليها. ولكن اخوه، راه حنا تنطبقوا دابا داك الشيء اللي كاين عندنا في الحزب. واش الامانة العامة كتقول لك اودي هذا السيد هذا خاصو يكون هنا، تقول لها انت ما ديريش تما؟ الدكتور ابراهيمي لم يترشح الاخوه، ما ترشحش في القنيطره. راه كون كان كيسكن في طنجه يديروا في طنجه، وكان كيسكن في العيون غيديروا في العيون. لم يترشح. هذه المعلومات صرحنا بها وكتعاود وكيعاودوا يلعبوا عليها في بيانات، لان ما قدوش يقولوا العدالة والتنمية شفار، خصو يدوروا على شي حاجة. القاوري ساكن هنا وغادي يمشي ليه. ايوا انا النائب البرلماني، واش نائب الامه؟ راه ماشي نائب بركان. راه خصني نهضر حتى على العيون الصحراء، راه خصني نمثل دوك الناس اللي راهم في سميتو. اذا هذه الامور هذه كلها امور كتضحك بعض المرات، ما مقبولاش. الدكتور ابراهيم الاخوة تم اختياره، تم وضعه في لائحة القنيطره لانه كيسكن في القنيطره، لان الامانة العامة عندها الحق في 10% دير دخل في اللوائح الانتخابية. حنا درنا الديمقراطية الداخلية ديالنا، قدمنا لهم درنا هيئة ترشيح، صيفطناها لهيئة التزكيه، درنا انتخابات شاركنا فيها الجميع الاعضاء. مع الاسف هادشي ما كيتذكرش. احزاب يلا 3 ايام 4 ايام، واحد هنا ينقز هنا يمشي لهيه. اين هي القواعد؟ شوية وكيل لائحة هنا، شوية ولا وكيل لائحة اخرى هنا، الاخر انسحب عطاه بلاصتو. وقول لك فين راه القواعد؟ حنا راه درنا داك الشيء، واخا داك الشيء ماشي مازال، لان مازال ما عندناش نضج. راه ما كاينش نضج لا على مستوى المساطير. راه المسطره ديال العدالة والتنمية عدلناها.